Bonjour mademoiselle. تفضلي، كش ما نعاونك؟ يزيد فضلك، ضحكتيني، ما قلتينيش. لا لا، ضحكي. كريم، انا ضربك. حباوي. كرفسك، تعرفيني؟ فاطمة زهرة. انا هي. قولي والله. يا عمري، شحال راكي شابة، والله كي magnifique. وري نشوف، وري نشوف. الله يبارك، هادو الحوايج شريناهم؟ هاو كيف فاهمين، جبتها من فوي فوي. شتي شتي، جاني سباب حبك، ستريسيت ستريسيت يا كريم. نقول لك حاجه، ما عقلونيش عبدو، ما عقلني واحد، ما عقلني. شوفي انا كنت زعلان، شوفي كريم حلو. شوفي دوكا، مادام سقمتي روحك وليتي من داتاكوم ومنا وفينا، لازم توقفي bien وتهضري bien. شايفه هكا؟ انا نستريسي. يا كريمه، لا، لازم. كريمة، اجري جيبي لي قهوة مرة كحلة parce que هكا قلبي ويطلع، راني في التواليت. ما عقلاتش. سقمي روحك، سقمي روحك. ما تردينيش على الصندوق اللي تلمي في العواتق في داتاكوم. صباح الخير. صباح الخير. انا نحوس عليك. تحوسي عليا انا؟ Bien sûr ma chérie، اهضري اهضر ma chérie المهرسه، نفيسة معاك. راحوا قولوا لها تسامحني، ماشي غرضي. لا، نسيتها انا اليوم شفت بقى يا يما. لا لا، ما تقولي ليش هذه اغنية صاحبتي فاطمة الزهراء. حجينا كاع هكاك ديروا فيها بالعاني، ما عقلتيني. عليك عرب الفريك وسبطالو ما حد يشوفك. ما توشينيش، ما توشينيش. بلاك تهبلي خموس جبرين على صاحبتك. واش درتي هكا؟ نستعرف بك، la beauté intérieure خرجت l'extérieur. الله يسلمك اختي. على بالك، اقسم بالله قبل ما تلفيت انا في الطاكسي قلت شنو هذا، في كل دار تحبس. خمسة. Est-ce que شفت عليك شغل دير. اسمعي، سبحتي بالملح قبل ما تجي؟ علاش سبح بالملح؟ ولا تخشى شيء، دراهمك بين ايادي امنه. ماشي امينه ويخسر فيك، تلعبيها لعبيها. سقمي روحك، سقمي روحك. خذ ديري، سقمي روحك، سقمي روحك. حميد خويا، وشنو هاد الزين؟ ما نقول لك اسبانيولي، ما نقول لك طلياني. هذه نعرضوها تتغدى ولا تتعشى، ومن الشكل تاعها باينة تحوس على خدمة. لحد الساعة ما رانيش مزوج، سما techniquement راني célibataire. تقدر تقول لي علاش قلبي راه يخبط كلي نعرفها عندي 10 سنين؟ تبسمي، ما تحليش فمك. سامحنا نقصر. كي يهضر معايا كيف ندير معاه؟ بريد بريد، المدام يطل من فوق العباد، نهضروا على الخدمة. انا لازمني نشوف ال client امين. ما تطولش، عندنا شغالات كبار، ما تطولش. Oui فلا، d'accord، راني جاي، راني جاي. ما عقلك، شوفي. شوفي، قولي عقلك. خليني نهضر معاها 2 minutes، نعطيك un conseil. دوكا tu fais partie de Datacom، يلزم لك un peu de classe، وقفه شابه، لبسه شابه، et surtout لازم تتبسمي برك، ما لازمش تضحكي بزاف وما تعاوديش، ما تتقلقيش. كريمة، gardez les conseils تاعك روحك، على بها تزوجتي. كي تطلعي ليه ماذا بيك رزني روحك وتقلي، وما قل ودل من الكلام، OK؟ وكيما قال ميشيل، خليها كلمة يلا هريشه حنونه. ايما بلاتيتو لي قالي les boucles، c'est bon. خمسة بعين الشيطان، روحي صاحبتي. ما شميتوش الريحة جديدة؟ انت راكي تهبلي، الريحة، الشعر، كلش. اذا حبك القمر بك مالو، واش عندك في النجوم الى مالو. خمسة في عينك، دوكا ولات لكم فاطمة زهره عنباوي. Non non non، شوف هاد les couleurs هادو كامل لازم يتبدلوا. اسمع معايا، لازم تفتح لي مخك، لازم تخطف، انا ما ندوملكش. لازم تكون خفيف، فهمتني؟ شوف، وكاين هاد le fond كامل تضربوا بال واش راكم carré؟ Ça va؟ الله، الغبرة تعطي موشة تنحات، ما كاش، لا اثر لها. واش تشوف ميشيل؟ سبحان الله، المعجزة صار هنا. جيت لك قهوة حق الملح، يعني شغل تاع دونا دونا. راكي سير، ما رحتيش ل Plain Jane parce que هكا. واش من Plain Jane تاعك تايا؟ هذا انتيا. يا ما شكون حبيت. قولي والله غير انتي. لا، قولي والله الا انتيا. لا غير انا كاع ما قلتونيش، كنت تلعبوا فيها. صح، قولي حق الرب المعبود. حق ربي معبود، سبحان الله العظيم. قولي قتشي. يا c'est bon ميشيل، احشم على عرضك شوية، جبت لك بطاقة التعريف دوك انايا. قلقتوني. لا لا. على لا، ما تقلقيش، عاودي ارجعي، عاودي ارجعي، ارجعي ارجعي كما كنت. C'est bon. يا بنتي، وين كنتي مخبيه هذا الزين كامل؟ كنتي غامه روحك، سمحي لي. هي في الحقيقة لو كان ماشي نتايا، اقسم بالله ما كنت نشري حوايج كيما هذوك. ما بعثتليش كريمة، وين حنشري الحوايج هذوما؟ ما نلقاهمش، على بالهم لازم نتقضى حنايا. كاينه حاجة ما فهمتهاش، جيتي هكا في ال car تاع فرتاكا، كيفاه؟ ما فهمتش. نحكي لك على السريع السريع السريع. اخويا مولود، انا خرجت من الدار. سكت رهيب، شغل شي cowboy normal. اسمع غير في ال talon تاعي قرب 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 قرب. انا ما حبيتش نشوف، ما نكذبش عليكم، خافت وليت ندير هكا، بصح جاني شوية الفضول. طلعت راسي شفتهم الغاشي كاينين، بصح يخسروا فيك شغل les robots، لقيتهم كاع هكا. اقسم بالله غير jamais شفت الفاتكه يضحكوا مع سبع ربي، تامني. سبحان الله. alors جيت طالعه في ال car، يا وين جيت طالعه في ال car يا بابا حنوني. تعرفوا ال car شغل التقليل هذيك واللي بيبي والعياط، ومنا جيب هذاك الصرف، منا في التكا رايح عزيز رايح. شنو ما فهمت؟ كيف انت ماكش تفهم؟ والو، واحد ما كان يهدر، واحد ما هدر معايا. بعتوا لي كاع، انا يبعتوا لي، انا فاطمة الزهراء عنباوي بعتوا لي في ال car. حبيت لي ما تعرفني مولود، اختي من الضرب انا نحط sac ي من قبل وكاع باش نحكم بلاصة انا في ال car. اختي بعتوا لي خلوني نقعد. اوه بابا بابا على ميشو، لا عندك القوية، مازالك تعرف تخير شابة. ايوه ما يروحش بالك بعيد، هذه فاطمة الزهراء عنباوي. خويا بابا هذا خويا كاع خالتها، اقسم بالله. فاميليا احنا. وانا فاطمة الزهراء عنباوي مستشاره تاع المدير العام تاع داتاكوم، voilà. ايه grand plan ماشي شابة كاع، سمحي مازيش تضحكي يا. تقوليش ما تقلقيش. لا لا. lever de soleil، coucher de soleil، lever de soleil، coucher de soleil، lever de soleil، voilà. صحيتي صحيتي. شكون c'est تشارلز؟ bon معك جاما réalisateur من USA. با انا نروح. Monsieur Amin Malawi, le PDG, le président de la société Datacom، راح يعني يسحقني، عندنا des rendez-vous et tout ça، وانا المستشارة تاعو، يعني نقدر نقول له اي حاجة في ودنه وياخذ لي الراي. هو اللي قادر يخدم اللي حب وقادر يبطل اللي حب، voilà. non madame، vous êtes belle ما شاء الله، خذي راي ما تزيدش تضحكي. OK.